بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله. مرحبا بكم أميراتي، إن شاء الله كامل تكونوا مهنيين وانتم تشاهدوا في هذا الفيديو. في ظل الظروف التي نمر بها ويمر بها العالم بأجمعه، وجب علينا أن نتبع قاعدة الوقاية خير من العلاج، وأن نؤمن بها ونجسدها على أرض الواقع باتباع نظام غذائي لزيادة مناعة الجسم. وعلى هذا جبت لكم اليوم 3 وجبات يومية بسيطة لكن لها فوائد عظيمة في تقوية الجهاز المناعي، واللي راح نركز فيها خاصة على الأغذية التي تحتوي على معدن الزنك وعلى الفيتامين سي. كما جبت لكم مشروبين، مشروب وتيزانة اللي راح يساعدنا أيضا في تقوية المناعة. إذا راح نمر مباشرة إلى الوجبة الأولى اللي نحتاج فيها إلى الخضار اليومية الموجودة، لكن صدقوني عندها فوائد عظيمة. راح نحتاج إلى السلق، إلى البصل، إلى البقدونس أو المعدنوس، إلى الفلفل الأخضر، نقدر ندير فلفل حار، طماطم، بالإضافة إلى البيض وإلى الثوم. إذا نبدأ بالوجبة الأولى اللي غنية بمعدن الزنك وأيضا بالفيتامين سي اللي هي السلق. إذا نبدأ نحط هذه الكمية اللي عندي، نحطها في مقلاة بلا ما نضيف لها الماء، لأنه على بالكم السلق يطلق بزاف الماء. إذا نحطه في مقلاة، ندير له شوية ملح ونحطه فوق النار يذبل. لو طون اللي يذبلنا نروح نوجدو صلصة الطماطم. إذا الطماطم هنا كما على بالكم غنية أيضا بالفيتامين سي، والثوم غني بالزنك، بمعدن الزنك. إذا نضيف لها شوية تاع الماء ونميكسيها. دوك نروح نوجد البصل تاعنا، نجيبو 3 حبات تاع البصل نقطعوهم الى مربعات صغيرة جدا. هنا في الوجبة الاولى راح نحتاج حبة فقط، وهذوك 2 حبات نحتاجهم فيما بعد للسلطة. وكما على بالكم انه البصل ايضا غني بمعدن الزنك، خاصة اذا كليناه بلا ما نطيبوه. السلق تاعنا او قريب يوجد او بدا يطلق في الماء تاعو. دوك لازم نتخلص، نخليه فوق النار حتى نتخلص من كاع هاد الماء. نزيد نخليه شويه، ما قعدلوش بزاف، هكذا راني تخلص من الماء تاعو كامل. دوك نروحوا لمرحله اخرى من التحضير. اذا هنا في مقلاة نحط شويه تاع الزيت، يعني السلق في الحقيقه يحب الزيت شويه، ونحط حبه البصل تاعنا ونزبل هذاك البصل مليح. نزيد له شويه تاع الفلفل الحار، كميه صغيره، انا ماوش حار بزاف يعني في الحقيقه. الفلفل الاخضر والفلفل الاحمر غني الفيتامين سي. اذا نزيد هنا نحط الطماطم اللي وجدتها مع الثوم. كما على بالكم الثوم غني ايضا بفيتامين الزنك، عفوا بمعدن الزنك، خاصة اذا كليناه ماشي طايب، تستعملوه في السلطة على سبيل المثال. درنا شوية فلفل الكحل، شوية تاع الملح، شوية تاع الكمون، نزيدو شوية فلفل عكري حمر، واللي يحب الحار يزيد شوية، ونخليو الطماطم تاعنا تعقد شوية. من بعد نضيفو السلق. حنا السلق عادة ما نحبوش، نحبو ناكلوه طايب، ما عندناش هذيك العادة اللي ناكلوه مثلا نقطعوه في سلطة ولا ما يتقبلوهاش، ما يحبوش ياكلوه هكذاك، بالرغم انه فيه فيتامينات احسن. يعني الريحة تاعو راهي تشهي، واش نقولكم.
ونروحو دوك للمرحلة الأخيرة. إذا هنا نحفر شوية هكذا بالمغرف ونحط البيض. إذا البيض عنده تاني فوائد كبيرة، خاصة الصفار اللي غني أيضا بمعدن الزنك، وخاصة إذا استعملنا البيض تاع عرب ولا كما نقولوا بالدارجة البيض الحرطاني. إذا راح تكون عنده فوائد كبيرة لتقوية المناعة. وهكذا رانا تحصلنا أو كملنا الوجبة الأولى. واش نقول لكم، بنتها أروع ما يكون، وجبة غنية بالفيتامينات. إن شاء الله أنكم تجربوها وتستفادوا منها. نروح الآن إلى الوجبة الثانية أو السلطة اللي خيرت نديرها معاكم بالخضار بدون طهي باش نستفادوا أكثر من الفيتامينات اللي فيها. إذا هذوك زوج حبات مقطعين إلى قطع صغيرة تاع البصل، والبصل قلنا غني بالزنك خاصة إذا يكون بلا طياب. دوك نضيفوا له هنا زوج حبات تاع الفلفل الأخضر مع شوية تاع الحار اللي غني أيضا بالفيتامين سي، نقطعوه إلى قطع صغيرة جدا. نزيدو نديرو نفس الشيء خضرة واحدة أخرى اللي هي الطماطم. الطماطم أيضا غنية بالفيتامين سي اللي راح نقطعوها إلى قطع صغيرة، ونزيدو لها شوية تاع البقدونس أو المعدنوس اللي غني أيضا بالزنك. إذا نقطعوه بهذه الطريقة تكون شوية كبيرة هكذا، ونزيدو لها شوية تاع الثوم. الثوم أيضا فيه الزنك وفوائده راح تكون أكبر كي يكون بلا طياب، يعني ناكلوه بدون طهي. إذا هنا زدت شوية تاع المايز، هنا اختياري. نروحو نعطرو هاد السلطة، نضيفو لها شوية تاع الزعتر، نديرو قبل شوية تاع القارص، ونزيدو شوية تاع الزعتر وشوية تاع الأعشاب العطرية، شوية تاع الملح، من بعد نضيفو زيت الزيتون الغني بالأوميغا 3، يعني نديرو كمية لاباس بها من زيت الزيتون. وشوفي على حسب كمية السلطة اللي عندك. إذا نخلط المكونات تاعي مليح، يعني والله غير سلطة صحية جدا ومفيدة، خاصة في هذه المرحلة اللي ماذا بينا ديروها مع الغداء مع العشاء، يعني ما تستغنوش عليها. نزيدو شوية تاع الزيتون، وفي الآخر نزيدو في الأخير نزيدو حبات تاع البيض مغليين. الآن نروح إلى الوجبة الثالثة. نديرو شوية تاع الثوم، نديرو شوية تاع زيت الزيتون، ونزيدو شوية تاع فلفل الكحل، شوية كوري، شوية تاع مسكنجبير هكذا. ونجيبو شرائح الدجاج لي زيسكالوب تاوعنا. وكما على بالكم انه اللحوم الحمراء واللحوم البيضاء الدواجن غنية بمعدن الزنك، وخاصة الصدر تاع الدجاج. ونديرو شوية تاع الملح ونخلوها كاش سويعة هكذا باش نقليوها. وكي نجو نقلو فيها، اذا كمية قليلة تاع ديري راك تشوي فيها ماشي تقلي فيها، باش هكذا نستفاد من الفيتامين او المعدن، خاصة معدن الزنك الموجود. وها هي الان الوجبات تاعي الصحية اصبحت جاهزة. اذا هاو السلق تاعنا، اذا خاصة اذا استعملتوه مع البيض الحرطاني ولا بيض عرب كما نقولوا. هاي السلطة تاعنا الصحية
البيض غني أيضا بالزنك خاصة الصفار. وهام شرائح الدجاج تاعنا المقليين ولا المشويين، مقليين غير بشوية تاع الزيت اللي غني أيضا بالزنك. وهكذا تحصلت على وجبة صحية أروع ما يكون. إذا خاصة السلطة حاولوا أنكم تدخلوها في كل الوجبات اليومية، وتقدميها مع فاكهة العنب مثلا غني بالفيتامين سي، الموز غني بالزنك. الآن نحضر معاكم مشروب سحري وفعال يتكون من القارص الشيح والقرنفل. إذا نعصر الحبة تاع القارص تاعنا نحطها في لتر من الماء. إذا هنا نستعمل كمية قليلة، وفي كل مرة حضروا كمية وتشربوه عدة مرات في اليوم. إذا غني بالفيتامين سي كما على بالكم. إذا هذيك القشور نقطعها إلى قطع صغيرة ونحطها أيضا داخل القارورة، ومن بعد نحطوا القرنفل. والقرنفل عنده فوائد عظيمة، خاصة أنه يساعدنا في التخلص من نزلات البرد، التهاب الشعب الهوائية، وانسداد الجيوب الأنفية، كما يعالج السعال والربو، وهو أفضل في الحقيقة أفضل علاج للربو. أما الشيح راهو يساعدنا في الناس اللي عندهم إسهال، يعني راح يعاونهم، وعنده أكيد فوائد أخرى. هذا المشروب ننصحكم به كنت تشربوه عدة مرات في اليوم. والناس اللي راهي تعاني من السعال وتعاني من انسداد الجيوب الأنفية وآلام الحلق، ننصحها بهذا التيزان الفعالة جدا. والناس اللي جربوها هما اللي شكروها ماشي أنا. إذا هذا تتكون من القرنفل المكون الأساسي والمكون السحري، أيضا الزعتر والعرعار. ننصحكم أنكم تستعملوها عدة مرات، كما ننصحكم بأنكم تبخروا بنبتة الكاليتوس عدة مرات في اليوم، تحطوها في الماء وتستنشقوا هذاك الماء عدة مرات لأنها أيضا فعالة. نتمنى ربي يشافي كل مرضانا، نتمنى أن نخرجوا من هذه الأزمة في أقرب وقت يا رب العالمين. نتمنى أيضا أنكم تبارطاجيوا هذا الفيديو باش يوصل فئة كبيرة من الناس. سلام.